السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف ما كتشاهدوا في العنوان ديال هذا الفيديو والتصويره ديال الفيديو، ان شاء الله غادي نخدم معكم هذا الموديل سهل جدا، فيه ال galon وفيه القيطان ساهل col V. نتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منه وتخدموه بهذه الطريقة هذه السهلة. سهل جدا، كنحتاجوا فيه القيطان، جوج الالوان ديال القيطان وال galon من الاختيارات ديالكم. ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. قبل كل شيء شاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساوش خليو لينا التعليق ديالكم وخليو لينا j'aime وبارطاجيو la vidéo. كيف ما كتشاهدوا هنا ديما كنبداو هنا col V، كندير واحد الثنية، واحد العطفه خفيفة ديال نصف سنتيم قبل ما نخدموا ال galon ديالنا. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تستافدوا ان شاء الله، باش تعلموا تخدموا هذا الموديل هذا. هنا كنديروا ال galon ديالنا على الحافة. بغيتو تبداو بالقيطان هو الاول يمكن لكم تبداو به. انا كنخدم بالقيطان direct. هنا غادي نهبطوا بال galon ديالنا على حساب الطوق شحال بغيتو فيه، 30 35 حتى 40 سنتيم. هنا غادي نديرو المثلث ديالنا باش ندورو ال galon باش نرجعو به ونرجعو بالخياطه معاه. طريقه سهلة جدا. كنحاولوا نقادو المثلث ديالنا باش يجينا مقاد. اذا نخليكم مع الفيديو، كملوه من الاول حتى الاخر كيف ما قلت، بارطاجيو maximum باش يوصل عدد ممكن من المشاهدين ويكون صدقه جارية لنا ولكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.